السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندنا واحد السيارة اللي معشوقه المغاربه، كيشريوها المغاربة بزاف، وصراحة كتباع في العالم كامل، حتى في المانيا عرفتي ولا ما كنلحقوا والو معاهم في المزادات. هنا في ايطاليا شوية كاين، ما كاينش طلب، كاين طلب عليها بزاف ولكن غير الاجانب، ماشي الايطاليين. الايطاليين كيبغيوها essence، فهمتي؟ يعني donc في المزادات كنبقاو حنا الاجانب اللي كندبزوا عليها. هاد السيارة هادي فولكسواجن تيغوان 2021 شهر 10. هاد السيارة هادي ديزل اوتوماتيك فيها السطح. هاد السيارة هادي اللي غادي يشوفها طوموبيل تبارك الله باقا نقيه، شهادة الخبرة ديالها قريتها، الخبرة ديالها باقي فيها الصباغ ديال la maison، kilométrage 140,000 بال garantie، يعني kilométrage ما مزوق ما والو. هاد السيارة هادي الهمزة اليوم الكراسة ها هما فيها الكراسة العاديين ولكن فيها الاوتوماتيك والسطح. باش نعطيكم الحل لهاد السيارات وباش الانسان اللي بغى يركب شنو غيدير، واللي بغى يترزق الله في هاد السيارات ها شنو غيدير. ها هي السيارة، كتشوف الخدوش فهمتي ولا اي حاجة. هذا انا هادو اللي كيعجبوني بزاف، ملي كنشوف هادشي هذا كيعجبني بزاف. كيما هضرنا لكم على ديك الكاتجار شحال غتقام، صراحة انا صدمتني شحال غتقام علينا. المهم هاد السيارة هادي باش تاخذوها، ها هما الضربات، باش غتاخذوها كثمن هنايا في اوروبا، غتاخذوها غتبقى بحكم الخبرة ديالي غتبقى ب 16,000 اورو. علاش؟ حيت فيها هاد الضريبات هادو الصغيورين وهادو ما كيحملوهمش هنايا، واصلا غالي الاصلاح ديالهم، ياك؟ تبارك الله هي السيارة كما كتشوفوا شاد الخيبه كلشي ديالها، اي حاجة فيها شي جريدات صغيورين صغيورين بزاف، ولكن الصباغه باقا la maison la maison la maison. السيارة نقية تبارك الله. هاد السيارة هادي نعطيكم انا الفتوى ديالها. الناس اللي باغيين يدونوا، الناس اللي كيبيعوا يشريوا، ولا الناس اللي باغيو يكسبوا، ولا المغاربة ولا العرب اللي هنايا مهاجرين في اوروبا. هاد السيارة هادي غتبقى ب 16,000 اورو. غتبدا المزاد ب 12,000 ها هو، وبحكم شوية هاد الخبرة ديالي غادي توقف في 16,000، ياك؟ هاد السيارة هادي غادي نمشيو ونشوفو الديوانه ديالها اللي قلبت عليها، حيت هي 150 بالخيل. الديوانه ديالها هي 10,800، قول 11 مليون ولا 11,000 اورو، ياك الديوانه ديالها. وحنا غنشريو السيارة ب 16,000، هي 27,000 اورو زائد 1000 اورو ديال الطريق، هي 28,000 اورو. 28,000 اورو هاد السيارة هادي، شرينا سيارة وتقامتنا ب 28,000 اورو. غادي نمشيو لهنا للموقع ديالنا ديال المغرب ونشوفوا شحال كدير هاد السيارة هادي. ها هما هادو يلاه مدونين، هادي الوسطية باقا يلاه مدونة، هادي الايرلاين، وهاد البيضة هادي اللي على اليسار ديالنا هادي 22، الفورموشن. ولكن شو الثمن؟ شو الثمن؟ الثمن الفرق ديال الثمن هو 10 ديال المليون. الثمن 10 ديال المليون. خصنا نشوفوا واش فيها سطح، حتى هي كيبان لي فيها سطح، حتى هي تبارك الله، حتى هي نفس ال série واقيلا هادي اللي كنشوفوا. تقريبا نفس ال série كاع، نفس ال série تبارك الله. وهادو ال R-Line، ياك؟ انا عندي واحد الاقتراح اخر. اذا كاين كنشوف انا كيطلعوا لي في الفيديو ولا في تيك توك، كيطلعوا لي تبارك الله شي كاروسيريات عندنا في المغرب ولا شي دراري عندنا في المغرب، فالصراحه في جميع الدول، في جميع المدن، سمحوا لي، كيطلعوا لي الناس كيعاودوا يصوبوا هاد السيارات. كتكون طوموبيل عادية كيرجعها هيدا، بحال دابا هذا كاتب ال pack R-Line، ياك؟ بحال دابا كيبدلوا لها الباراشوكات، كيبدلوا لها الفاروس القدام ديال اللورا، كيصبوا لها الجوانط ولا كيبدلوا لها حتى الجوانط. هي بما ان هذه فيها السطح فيها كل شيء، السيارة تبارك الله كترجع واحدة اخرى، كيرجعوها ال pack، كيولي ال pack شنو كيتزاد فيها؟ وكيتزاد فيها تقريبا 15 المليون كيتزاد فيها في قيمة السيارة. ولكن اذا كانت d'origine، اذا كانت معدله غتزاد واحد الثمن اللي هو بسيط، ولكن كترجع دغيا كتباع، هي عادية ودغيا كتباع، فما بالك ملي كدير لها ديك ال pack. ما عرفتش انا الله يهديكم ما كديروا لناش الاثمنه، كلشي ما كاين، الاغلبية ما كاينش الاثمنه. اما السيارات تبارك الله هما موجودين تما، فيه السيارات مزيانين الصراحة. وكتلاحظوا معايا التيغوانات ملي كنشوف دابا في افيتو، التيغوانات موجودين بلايك اوروبا بزاف. هذا هو المصدر اللي كنعطيكم انا، هذا هو المصدر، هو هاد المزادات من المزادات الى المغرب. هاد السيارة هادي في واحد الوقت يمكن تلقاها كتباع في افيتو بالبلاكه ديال اي مدينة مغربية. المهم هذا الفيديو كان للتوضيح، وكان الانسان اللي كيبيع ويشري ولا الانسان اللي بغى يكسب يشوف الطوموبيلات، والهدف ديالنا هو تعم الفائدة. والسلام عليكم، كنتم مع مزادات ايطاليا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.